بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ هنعمل مع بعض النهاردة صينية سمك مكاريل حلوة جدا، هتعجبكم ان شاء الله. معايا سمك مكاريل اي كمية انت عايزاها. طبعا انا معايا 5 سمكات. هقطع طماطميتين كبار وبصلتين كبار وفلفلاية وجزراية مبشورة، ودول 3 بطاطسات مقشرين ومقطعين مكعبات. وللحشو او للتتبيله بتاعته جزرايه كبيره وبصلايه كبيره وحوالي 3 معالق مفرومين من البقدونس وليمون وتوم. هحط كل دول في الكبه وهحط عليهم ليمونتين معصورين. هضرب كل ده في الكبه واظبط الملح بتاعهم طبعا. وهنحط كمان معلقتين خل كبار، يبقى اللي في الكبه توم وبصل وجزرايه وحوالي نص حزمه بقدونس، معلقتين كبار من المستردة وخل، وده معلقة كركم ومعلقة كمون صغيرة ومعلقة من البابريكا أو نص معلقة صغيرة من البابريكا. وظبطنا الملح وحطيت كمان كزبرة ناشفة. أما الخضار اللي احنا قطعناه اللي كان على جنب في طبق لوحده، دي بطاطس وده طماطم وبصل وبقدونس، حطيته كله في الصينية وحطيت عليه كمون وفلفل اسود و3 معالق كبار من الزيت، وهقلب كل ده في الصينية على البارد كده، ومع معلقتين برضو بقدونس مفروم او مقطعاه صغير مش في الكبة. التتبيلة بقى اللي كانت في الكبة هنتبل بيها السمك. هنمسك السمكية كده ونفتحها كده ونحشيها من عند البطن كده ونفرد عليها الحشوة كده كويس جدا. الحشوة دي يا جماعة طعمها جميل جدا. كمان المستردة بتدي لها طعم حلو جدا. طبعا لو ما فيش مستردة ما فيش اي مشكلة خالص، ولكن المستردة بتديها طعم حلو قوي. هنفرده كده على وش الخضار اللي احنا حطيناه في الصينية، وهنحط بقى كام معلقة كده من الزيت على الوش. وما ننساش نحط برضو معلقتين 3 زيت في الصينية. ده حوالي نص كوباية من المية هحطها كده من جنب الصينية كده، وتنزلوها جنب الصينية، يعني ما تحطوهاش على السمك عشان ما تنزلش التتبيلة من عليه. هحطها على البوتاجاز من فوق، على عين البوتاجاز من فوق حوالي 12 دقيقة كده، واغطيها بالفويل عشان تستوي كويس كده. البطاطس دخلت في سوا والسمك كمان دخل في سوا. السمك ما بياخدش وقت خالص على النار. وهكمل سوا طبعا في الفرن. ما خدتش وقت كتير، ولعت عليها الشواية حوالي 10 دقايق لما قربت تستوي او لما استوت خالص عشان تاخد اللون الحلو ده. اجمل سمكة مكاريلي ممكن تاكليها في الصينية. طبعا هنعمل الرز المعتاد بتاع السمك، ويبقى الف هنا وشفا. ودي كانت وصفتنا النهارده للسمك. البطاطس بصوا مستويه كويس جدا، وطعمها بيكون يا جماعه حلو جدا جدا في الصوص بتاع السمك ده. وبألف هنا وشفا. دي كانت وصفتنا النهارده، يا رب تعجبكم. لو عجبتكم الوصفه يا ريت تعملوا لايك واشتراك في القناه وتفعلوا زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد من فيديوهاتي. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان معاكم تيسير عبد النور.